غرسنا فتنا مليون شجره، وبربي ان شاء الله 21 مارس بالتنسيق مع السيد الوزير بالك تكون 5 ملايين باذن الله. واش رايكم في les commentaires؟ نقدروا لها كيما تحبوها خضراء، حبوها نظيفه. تبعونا في نقي وما ترميش، اسلوب حياه. علاه قلنا نقي وما ترميش؟ علاه؟ لا خاطر ماش علاه كل مرة نديروا حمله نقي ومن بعد هاي نتفاهموا هنا ça y est نقينا، هاي نزيدوا نرموا، وبعد شهر ولا شهرين نعاودوا نديروا حمله واحدة اخرى. لا لا، نديروا حمله تاع نقي وما تزيدش ترمي. معناتها الشعار تاعنا نقي وما ترميش، اسلوب تاع الحياة تاعك. partagez لنا، ربي يبارك فيكم. الفيديو هذا 20 في 30 في 40 في 50 partage. هاي نحتاجكم في التعليقات بقوة باش ينجح المشروع. وراهو غديروا في بالكم من درك راكم راح تشوفوا الجزائر خضراء ونظيفه. لازم تامنوا بالفكرة كما امنا بها احنا، والتوفيق من عند ربي سبحانه كالعاده. ليلة سعيدة خضراء باذن الله.